ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اقترح مني بعض من أمره حتم، بعض قلاني، أن أتكلم في هذه الحفلة بالعربية، وبهذه المناسبة حيث نحتفل بذكرى مولد نبينا صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم، صدرت كلامي بتلاوة قوله سبحانه وتعالى إذ يقول: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومن هذه الآية نستفيد أن ولادته صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أمر عظيم ونعمة كبرى من بها الله سبحانه وتعالى على خلقه. وولادته صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أمر عظيم، حيث أقسم سبحانه وتعالى بعزته إذ يقول: لقد جاءكم. فما تعلمون أن هذه اللام لام توطئة للقسم، والقسم هناك محذوف، فالله سبحانه وتعالى يقول: وعزتي وجلالي، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. من أين جاء؟ من بطن آمنة، وهو صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يحتفل بذكرى مولده صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم بنفسه إذ يقول: لم يزل الله ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الطاهرة حتى أخرجني الله من أبوي لم يلتقيا على سفاح قط. وهذا أمر الرسول صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يحتفل بذكرى مولده صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إذ يقول: من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يقطف البرق ورق، فنقل من صالب إلى رحم كلما مضى عالم بدا طبق. وهكذا لم يزل السلف الصالحون يحتفلون بمولده صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إلى يومنا هذا. فالاحتفال بمولده صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم شعيرة، وأي شعيرة لنا معشر أهل السنة والجماعة. فإني أنبه بهؤلاء الذين نظموا هذه الحفلة عائلة فرديسي، وأني أمتدح إليهم هذا الفعل، وإني أؤكد على كل سني أن يحتفظ بهذه الشعيرة. وأخيرا أود
أن ألقي عليكم قصيدة أنشدتها، وهذه القصيدة تشتمل على ذكره سبحانه وتعالى وعلى مديحه صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. فأقول: يفنى الكل ويبقى هو، ليس الباقي إلا هو. الله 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 الله، ما لي رب إلا هو، من كان دعاه أياه، ذاك حميد عقباه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من مات يقول الله، ذاك الخالد محياه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من كان دعاه أياه، ذاك حميد عقباه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من كان لربي دنياه، عاش سعيدا أخراه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من كنت إلهي مولاه، كل الناس تولاه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من مات يقول الله، ذاك الخالد محياه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو. كرروا أيها السعادة معي: الله الله الله، ما لي رب إلا هو، من مات يقول الله، ذاك الخالد محياه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، رسل الله تلقاه، أبشر عبد بحسناه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، الرضوان له نزل، جنة خلد مأواه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، هل غيرك يخشى ربي غيرك ربي يخشاه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، تخشى الناس بلا جدوى، هل لا ربك تخشاه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، ابغي الأمن لدى ربي، إن الأمن بتقواه. الله الله الله، ما لي رب إلا هو، رب إلا هو.